السلام عليكم. هلا والله حبايبي، شلونكم اخباركم؟ اليوم طالعين ب vlog صغيروني. منو ويانا اليوم؟ مودة. اليوم راح نراويكم حديقة حيوانات الزوراء، نراويكم حيوان حيوان وين يعيش وين مكانه. خليكم قريبين وابقوا ويانا. جاهز؟ جاهز، ونشوفكم مودة وين. يلا تعالوا ويانا ويا مودة. تعالوا. لازم ال steering، كل لازم ال steering. من وين الدخول هي؟ ناخذ طباع جو نركض. هسه نراوي لهم حيوان حيوان وين يعيش وين مكانه. مودة وين؟ مودة وين؟ مودة هاي أول طلعة ويانا. مودة أول طلعة ويانا. أول طلعة شلون صافنة؟ اشترينا لها طبعا هذا المسند حتى ما نتعب من نشيلها. بابا نحطها هيك على الظهر. اي يلا هسه احنا رايحين الدخول. هسه راح ندخل، ابقى نشيل ونطب حديقة الحيوانات. ليش تحكي؟ سويناهم مفاجأة لهم. لا هو غير قلنا لهم ما اشترينا، زين اشترينا هذا المسند. اي لان تعبنا، هاي تعبنا. طبينا بالكهف. ايه وين متجهين؟ لحديقة حيوانات الزوراء. ويا من؟ ويا مودة. صار عندنا نفر جديد، هاي أول طلعة ويانا. شوف صافنة متعجبة، شنو هاي؟ وين أني؟ كل مرة هيك وقت أني نايمة. شو تحب حيوان؟ والله ما أدري، هسه نشوف يمكن ببغاء. شنو والله ما أدري، أنت حيوانك المفضل شنو؟ ببغاء. ببغاء، خلينا نروح نشوف الببغاء. يلا مشونا ويانا، تعالوا. شلونكم؟ بعد لقينا قدامنا. علاوي يقول حيوانه المفضل الببغاء، انتم كتبوا لنا بالتعليقات حيوانكم المفضل شنو هو؟ شنو؟ هسه احنا راح نصورهن واحد واحد كلهن. شوفوا شنو اسمه وين يعيش. شوف هاي خطيه، هاي ما تعرف وين. شوف دايخه هيك وقت هي نايمة ومميه. مود مود بعدنا شلون تقريبا نوصل للحديقه. شوف ما تعرف. هذا فيديو. علاوي راح ياكلك. مودة مودة ويا مودة مودة ويا. يلا علاوي شلون خانس يمه؟ خايف؟ يا خايف. يا لا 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 شرفكم، خايف لا ما خايف علاوي يمه؟ والله ما خايف. والله بايق هوا، خايف ساكت ما شبيك. لا والله ما ادري شنو توم وجيري. لا هاي الفار لو بزونه هاي انت تخاف منها. هلا ودعتك تخاف منها. مسيطر كل مرة مودة من نشيلها ظهري ينكسر، شلون راحة؟ والله مرتاح. عاد هي مرتاحة؟ لا والله ما ادري. يمكن مرتاحة. مرتاحة ما اشوفها. قوية ما تطلع ايديها. يلا هاي وصلنا، هاي الباب راح نوصل نطب منها. هاي الباب شلونه بعد مسافة قليلة راح نوصل لها. وحاليا طبينا لحديقة الحيوانات ولو جينا متأخرين، بس راح نحاول نصور لكم اياها بوضوح. تعال هسه من هنا نطب. وهذا شنو علاوي شو يسمونه؟ طاووس. هذا الطاووس. اكو واحد فوق. مودة. باع مودة، باع مودة. مودة نامت خطية. اكو واحد على قمة. شو ذاك قاعد. هذا وياكم أول نوع من الطيور الجارحة يسمونه النسر. النسر. الطيور الجارحة تقريبا أكثر من 60 نوع متواجدة بأوراسيا وبأفريقيا، ونوعين منهن الأصلع والذهبي، موجودات وين؟ بالولايات المتحدة وكندا، و9 أخرى في وسط وجنوب أمريكا، و3 في أستراليا. شو يتميز النسر عن بقية الطيور الجارحة؟ بكمية حجمه وقوته العضلية وسماكته ومنقاره، وهو من آكلات اللحوم. هذا هو النسر. شوفه. نروح هسه وين؟ حيوان آخر. حيوان آخر. وهسه وصلنا وين علاوي؟ الأسد. أنا من هسه أحكي صراحة خفيف. تمام. هذا الأسد ملك الغابة. يا يابا علاوي شنو حجمه هذا علاوي؟ يا يابا عملاق هذا، أكثر من 200 كيلو، يمكن 400. علاوي خلينا نشمرك يمه جوا. لا والله. يلا. يلا هسه وين نروح؟ حيوان اخر. حاليا وصلنا للكناغر. لك يا كناغر، ذني الغزلان، الغزلان الجبلية. تشوفون شلون مثل مسوي لهم شلون الاحجار مثل الجبل، ذني يتسلقن على الجبال. من النوع الجبلي، هاي الغزلان الجبلية. وهسه نروح نشوف بعد شنو موجودات. ايه يلا نشوف. دير بالك توقع. رجعنا وياكم حبايبي من جديد بعد ما صورنا لكم تقريبا مو كل الحيوانات، بس هذا قدرناه لان الدنيا ظلمه واناره ماكو. هسه لهنا راح ننهي vlog تصوير حديقة الحيوانات على ست مصري. vlog حديقة الحيوانات. هسه وين راح نروح علاوي؟ المطعم. هسه رجعنا وراح نروح المطعم، ننزل انا وياك علاوي. شو تريد؟ شو تنزل؟ طاق. العب. خلينا نشوف شنو موجود بالمنيو، ننزل انا وياكم وناكل. صدق شباب جاي يسمعون صوت الاسود القوي؟ صوت اسد اذا جاي يسمعوه، صوت الزئير. نزل اكل انا وياك، خلي الكاميرا مفتوحة وناكل بالله. شوف والله من ياكل اكثر، انا لو علاوي؟ اكيد انت. هاك هاك شوف، تعال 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 قرب الكاميرا. خلصتها نايمة، طبينا وطلعنا هي نايمة. اقعدي باع بالكاميرا. نايمة خلصتها. يلا بكت بالمطعم تقعد. يلا خليكم ويانا هسه طالعين من حديقة الحيوانات مال زوراء تجين للمطعم. هاي كلها هنا فيها عصافير، غنادير. بس ليش ماكو؟ ما ظلمه هي، شوف ظلمه كلها نايمة. ماكو لا عصافير ولا غنادير وين؟ خل نروح احسن شيء ناكل. يلا تعالوا ويانا.